والله خوتي، والله ما سهل. اليوم l'anniversaire تاعي في الليل، اقسم بالله. لا شوف، انا رديت الكاميرا، هذا ده ولا راه معي هو جا عندي كنت داير live. والله وين انا قبلت روحي زعما ما باغيش نهضر normal، بصح والله شوف ولا بالرحمه، parce que مولا خير، ناس ملاح، ناس ملاح بزاف ومولا خير، ماشي ساهله، والله ما ساهله كاع ليها وكاع نموتو، داولها بالرحمه. انا واحد من الناس بعد supprimé ت كاع les vidéos، les sons اللي كان عندي معاه، كاع اللي يبغيه normal. هادي شوفوا شوفوا غير شا قال لي، شوفوا كي جا عندي شا قال لي، شاك داير live، خدام في المايباخ داير live. اي شوفوا شا قال لي، دخلوا شوفوا شا قال لي live. جيت خويا صاي بنت معنا خطر، اي قال صامد هذا البنادم هذا بان معايا خطر يشع بيا. معك والله ما قديش، ما نانيش خاطري باش نعذبك. لا. يشم فيها، قول لهم ريحه شيء، يلا قول لهم نسمعك شويه، نسمعك شويه، راهي عامره. نعطيك النص، شو نعطيك النص تحتاني؟ القلب. نعطيك النص تحتاني. L'anniversaire تاعي 28 نوفمبر. يا خويا ان شاء الله. انا كي ما تجيبليش cadeau ما نهضر. طيب c'est bon. قال لي غادي يبي golf golf. بروكسل، mais كي ندخل نجيب لك صاحبي. خويا جولف. واحد GT. واحد كي راح قال لي سلم عليه وقال لي قال له راك جاي باري هاد الايامات. واه. هي ما عرفتش. غدوه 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 باري، غادي يجيب له غريناردو جولف. هذا السبب 28 نوفمبر قال لي يجيب لك cadeau. Golf huit R غريناردو. ايوا قال لي شوف. قلت لها شابين، راني نباع في l'aéroport صراحه. عليك اليوم في الليل l'anniversaire تاعي، قال لي شنجيب لك معايا cadeau. كان باقي لا نهار ويطلع والله. ويا ما تقبل مسكين partagea هاد الفيديو تاع اللهم تب علينا توبة نصوح. والله بين وانا شاد روحي وكورة شو كاع شاد الكاميرا تاني تشهد له بالخير. جات عندي عزتي، قالت لي كان يعاوني وكان. شوفوا غير شي قال لي، شوفوا والله ما قديت. الله يرحمها يا جماعه، داولها بالرحمه. وكاينه حاجه شغل، الله لا يصبر ولادها، بنتها مسكينه، مرتها، الله يصبرهم والله. والناس قال لي تبغيها تفكرها في الدعاء، في الصلاه لهم. امين، الله يرحمها تاني بزوج، الله يرحمهم. جعل ربي، ما تعرفوش كاع ربي، ربي هو اللي يحاسب العباد. السلام عليكم. شوفوا غير فيديو شا قال لي، شوفوا.